كاينه هاد الدوكر، هادي داسيا دوكر 2017، هادي كاينه في حي تيليلا في اكادير، موديل 2017، مازوط manuel، ضربة 191,000 كيلومتر، خمسة ديال البيبان، ستة الخيل، يعني فيها coulisse وحدة. الإخوة الكرام، الثمن ديالها 10 المليون ونص، 105,000 درهم. رقم هاتف صاحب السيارة هو كالتالي: 0668089841. أعيد: 0668089841. قالك مولاها ممكن يدير reprise، وفيها climatiseur، يجي معاها clima. هادي هي اللي كاين فيها في المميزات في العمارية ديالها. ال volant، les coussins باقيين نقيين، الطوموبيل باقا واقفة، حتى الموديل 2017 راه باقي مزيان بالنسبة للدوكر. وهادشي كامل الاخوة الكرام، ضروري دي معاكم المعلم ديالكم الحريفي اللي يمشي يقلب لك الطوموبيل. كنتي انت حريفي، الله يسخر لك. الموتور نقي، ما فيهش قوة مثلا السلوكه ولا شي خيط غادي ما هواش ولا شي دوريته مرقعه، يعني الموتور هو دوك جوج بوشونات الصفر هو باش معروفه.